السلام عليكم. اليوم عندنا كيبرا هيبريد ديبلاسينا لخونا البليده باش نخدموا له الميديا ديالو. راهي طافيه كيما هكا ونخدموها لخونا خدمه شابه ونوريكم بالريزولت. السلام عليكم. رانا ولينا معكم مع الكيبرا هذا ونكملت الميزاجور تاعها الحمد لله. كلش راهو ريقلو هكا، ما يزيدش يولي المشكل، ما يزيد يطفى، ما يصير حتى مشكل باذن الله. هو البروبليم تاعو يقعد غير تريديماري من بعد يبلوكي. دركا ما يزيدش يبلوكي قايتك الحمد لله. الميزاجور راهي ديسبوني في فواتير سكودا فولكسفاغن والسيات والكيبرا بيان سير. هادي كيبرا تابعة لسيات. ومرحبا بكم خاوتنا.